الشام طلعت الحاجة الخاصة فيها، تقول فيها جوا لازم عليها ثقيل. اللهم صل على سيدنا محمد. Oh my God. باكيت. باكيت. ايش هو؟ ايش هو؟ وين كده انت؟ هلا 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 هلا، يلا شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر شيل. هذه حبايبي تاني طرد نستلمه من اول. تعال هان في الفضاء، يلا يلا يا هلا، خلينا نشوف محتويات. تعال يا جوري، حمود. يلا. تعالوا يلا عند ابوك عشان نشوف ايش محتويات الطار. اهلا بجوري، ايش بتسوي انت؟ وانت وين كان لابسه البرنوس؟ كنت هذه هو ظهر، لسه الظهر ما ادناش. صباح الخير حبايبي علينا وعليكم. أهلاً. هذا طرد سلة منظفات، او هذا ثاني طرد بيجينا من اول ما وصلنا على الشمال، واحنا زي ما قلنا لكم في الفيديو السابق انه حنوريكم ان شاء الله محتوى. احنا لحتى الان مش زي اللي قبله اكلنا نصه، لا هذا زي ما هو، احنا نفسنا مش عارفين ايش فيه. تمام. حنفتحه مع بعض ونوريكم، بس هم بكون طب استنى قبل ما نوريه محمد، محمد محمد محمد، بس- ورد صباح الخير. هم بكونوا تقريبا صباح الخير. بكونوا كاتبين المحتويات، مكتوبة؟ بكون أشو؟ مكتوب تقريبا كل المحتويات بتكون مكتوبة. هذه مجموعة النظافة العائلية. بس احنا لازم نوريكم اياها من جوا ونتاكد من اغراضها. هي على موجودة فكرة كلها ولا هذه لا. هي المقادير. المواصفات قصدي. المقادير، مقادير الاكل. نيجي مع بعض هيك نشوف ايش جواتها. يلا بسم يلا. الله نبدا على بركة الله. طب اول حاجة قبل كل حاجة بدنا منكم تحطوا لنا ال like والاشتراك، اللي بيحب يدعم عائلتنا ويدعم قناتنا، روابط الدعم موجودة في صندوق الوصف او عن طريق ال GoFundMe او ال PayPal او عبر ميزة شكرا. خلينا نكبر وقناتنا تكبر فيكم. فيكم اكثر واكثر، وبدنا نوصل، خلونا نوصل هذا الفيديو لكم like، خلينا نقول 2000 like. 2000 like، انا بدي 2000 like، وانت؟ 2000 like. وانت يا حموده كم like؟ 100 دولار like، وانت؟ 1000 like. 2.5 like. 2.5 like. الله، طب بدنا نشوف انه انه هو اللي بده يجيب، تمام؟ ان شاء الله حيكون عند حسن الظن. أكيد، أكيد، ان شاء الله. طيب يلا خلينا مع بعض. طلعوا لي ورد، طلعوا لي ورد، خليها تشوف المنظفات. يلا اقعد. اصحك توقع، اصحك توقع. طب يلا خلينا نبدا على بركة طلعت لنا طبعا مع الطرد المنظف. ورد هدية مجانا طلعت. هذه طلعت مع حطها ورا، حطها ورا، حطها ورا جنب. نزولها نزولها نزولها. على فكرة يمكن انتم بتشوفوا انه احنا هان المنطقة بنحب نصور فيها لانه هي المنطقة الوحيدة للي مفضية عنا، يعني كل المناطق عتمة. السنة الجاية غريبة. طب يلا ابو محمد افتح لنا اياها، يلا. هيك مساحة. يلا. واحد. لا. ها. نظامي مش هيك. ها ايش نظام؟ لا. لا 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 لا. لا انا اقول لكم ايش نظام ابوكم. بسم الله نبدا على بركة الله. يلا. اثنين. بسم الله. شيل يا طويل العمر. اوه يلا ورد بتفتح، ورد فتحت، ورد فتحت. ايه. ايه. وقعت لما. يلا ايه كمان؟ يلا ايه. ايه. يلا خلي ورد تطلع اول حاجة. والله بشاكير، عشان يا عم اللي مش لاقي بشاكير في داره، هاي بشاكير. بسم الله ما شاء الله. هذه منشفة كبيرة هذه. لا هذه بشاكير، عبارة عن بشاكير صغيرة. بشاكير؟ ايوه. يلا افتح فرجينا، افتح فرجينا يلا. اصحوا اختكم توقع. بسم الله. هذه هاي زي هيك. هذه بشاكير صغيرة للأطفال. ايوه. للكبار، ها تمام. على طول استفتاح معطر. هذا في منها 5. وممكن مناشف، دير بالك للأرض. على كل شيء. هي أول حاجة حلوة جواتها. تمام يلا. بسم الله. أوه. استنى أنا بدي أجي قبل ما تفتح ولا حاجة، بدي أجي ألقي نظرة هيك. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. يلا. بسم الله. الله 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 الله، هذول الفراشي الأسنان، شوفوا. أشوف. 6 فراشي أسنان من تمام. النوعية الكويسة بتهيألي كمان. ها. هذه إيه؟ 6 على فكرة، على عددنا، على عددنا 6، كل واحد فرشاية. ما شاء الله. بسم الله بسم الله. يلا يلا، هي أول غرض. تمام. الحقوا ورد، ايش طلعت؟ ايش ورد طلعت؟ اوه، دي المبللة، كلينس المعطر بنسميه. تمام. هو والله في كمية محرزة هذا منه، شايفين؟ يلا نعد واحد. أنا بدي أعمل بسطة منظفات. اوه أبو محمد عمل بسطة منظفات منهم. شايفين؟ والله في كمية. 5، هاي تمام. 6، 6، هاي 7، هاي 8، هاي 9، هاي 10، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هاي 12، 13، 14 باكيت كلينس مبلل يا جماعة الخير، يعني بيعملوا أحلى مشروع على خلص يلا هذه بسطة أبو محمد للمنظفات. الله الله الله، هذا ال roll اكياس النظافة، في الظهر كمان. اوه والله موجود موجود موجود، والله حلوة هذه السلة. هاي 4 اكياس من اكياس النظافة. حلو، هذه علشان نعزل ونرمي. هذا الظاهر عارفين انه الدار بدها تعزيل، فقالوا لك خذ لك الله هيك كمان واحد. حلو حلو حلو، اللهم زد وبارك، زد وبارك. يلا بسم الله. الحقوا ورد، بدي اشوف انا ايش ورد طلعت، اشوف ورد. ايش يعني من وين جايباه؟ فك الكرتونه، يلا مش مشكلة، كرتونتها بتلاقيها جوا. هذا معجون اسنان حبايبي، 2، هي واحد وهي واحد. تمام، هي 2. كمان مش ناسيين. انا بدي اجي اشوف ورد ايش بدها تنقي، استنى. يلا هات اشوف يا ورد. لا حاطط عينها على الكرتونه ورد، في كمان كرتونة جوا الكرتونه. الحقوا، طب خلينا نخلص. يلا. وعندنا هذا، اللهم صل على سيدنا محمد. oh my God، باكيت كامل من الصابون. 12 وحدة صابونة فيها. 12 حبة فيه. ما شاء الله، هدول بكفونا شهرين، ممكن أكثر كمان. ايش طلعت؟ وعندك هان أشياء خاصة بالنساء طبعا. تمام. مجموعة كبيرة. حلو. كمان واحد، كمان واحد. 3 باكيتات، 4 باكيتات. 5. طيب. هذه ورد قاعدة بتطلع، ورد قاعدة بتطلع. الله. يمين شمال طرد منظفات في الشمال. 6 ليف للمطبخ، للجلي ولل. حلو على فكرة، هدية كبيرة يا أبو محمد، بدنا نقصها من النص. مقاس كبير كمان. بدنا نقصها إحنا ونستخدمها نصين. اوبا، شوف يا لما هذه الصابونه، اوبا هذه فخمة، هذه ريحتها بتجنن. في جوا الكنز كنز. اشوف الكنز. طلع في كرتونة جوا الكرتونه. كرتونة جوا الكرتونه. يلا. يلا بسم الله، افتح افتح. اسمع ابو محمد، شيل هاي، شيل الكبيرة وطلع لنا الصغيرة عشان ايش؟ ناخذ راحتنا. شايفين؟ هذه كرتونة جوا لازم عليها ثقيلة. اوبا، يلا بشوش اصحى اختك توقع. بسم الله. يلا. طلعت الشامبو. طلعت الشامبو، طلعت الحاجة الخاصة فيها، تقول فاهمة. شامبو أطفال لأول مرة. اسأل محمد، لأول مرة في الحياة ورد هتستخدم شامبو. لا، لأول مرة يفقدوا الأطفال اللي زي ورد بشغلات زي هيك صراحة. يا ساتر، في طخطخة. طيب شايفين؟ علبتين. حلو. ورد على فكرة ما وعيتش على الجنسون يا أبو محمد. هاي بدها توعى عليه إن شاء الله. في oh my God، في كمان واحد اوكسي. مسحوق غسيل. مسحوق غسيل من النوعية الكويسة والله، هذا جربناه. نوعية فاخرة. مسحوق غسيل اسمه داكس. اسمه داكس. باكيتين داكس، باكيتين اوكسي غسيل. هذه للغسالات الاوتوماتيك يا ابو محمد ولا للايدين؟ لا بينفع لكل شيء. ما هو فيش غسالات حاليا، فيش كهرباء عندنا. اكيد لليدوي اكيد. حبايبي انا ثواني يا ابو محمد قبل ما تكمل، انا بدي احكي يا جماعة الخير انه احنا هانا في بيوتنا فيش كهرباء، ومحتاجين بصراحة بطاريات، ومحتاجين لوحات طاقة شمسية، مصدر للطاقة غير نهائيا الشمسية. واحنا عندنا تقريبا الان منخفض له اسبوع والله العظيم، معاناة قمنا نشحن الا ب صعوبة صعوبة، وهذا يمكن سبب انقطاعنا انقطاعنا عنكم، وغير احنا غير متواصلين. فانا بحكي لكم للي بحب للطاقة غير يعني ب عافية بنشحن عند ناس بالاجار، وما فيش، والاجارات عالية حتى اللي الناس تشحن كمان على الطاقة الشمسية، فاهمين كيف؟ فانا بحب احكي لكم للي بحب يدعمنا ويدعم عيلتنا من اجل شراء بطارية او لوح طاقة شمسية، روابط الدعم موجودة في صندوق الوصف، ال GoFundMe او ال PayPal، او للي بيحب يدعمنا عبر ميزة. شكرا، بارك الله فيكم. وخلينا نكمل الطرد يا ابو محمد. طب هو بدوا ايش يلعبوا في الاغراض؟ لا سيبوهم يلا. طيب. والله ممتاز غولد، انه لو دواء غسيل المواعين والصحون دواء الجلي. هاي ثلاثة، هاي كمان واحدة. تمام. هاي واحدة. اثنين. قلت لك بدي افتح بسطة. طب افتح بسطة، بعد ما نخلص نفتح بسطة، بسطة أبو محمد للمنظفات. يعني طيب آخر غرضين اللي هو تقريبا، بسم الله هذا. لا لا بلاش يخنق الأولاد. لا. شو هو هذا؟ كلور؟ كلور للتنظيف. هذا كلور. للتنظيف. اليوم رح نغسل سجاد منه. عارفين. انه الدار بدها تنظيف، فايش قال لك خذ لك طرد هالمنظفات، زبط حالك في الدار. حلو، الله يجزاهم الخير. الله يجزاهم كل الداعمين الخير يا ربي، ويجعلها في ميزان حسناتهم يا رب. اشياء حلوة. خلاص فيش كمان اشي؟ اربع حبات هذا هم. اربع جناني؟ اربع جناني كنور، شايفين؟ اوه باح، فيش كرتونة، الكرتونه بحبحونا. محمد احنا مخبيين في هديه جوا. مين الهدية؟ محمد في كمان اشي معنا؟ والله انا في هدية؟ في، انا شاكك في الكرتونه في اشي. ايش ابو محمد؟ انا شايفه في قاعد بتغلف انت هان هدايا. اشي بيتحرك، شايفين؟ ايش بيتحرك؟ ايش هو؟ ايش هو؟ وين كان انت؟ ورد. هاي كمان هذا ايش؟ هدية. هذه اللي قلنا لكم عنها الهدية الفاخرة، هذه هدية مجانا. جوا الكرتونة من ضمن الأغراض. ورد. أنت كنت فاخرة هدية؟ تضحك قاعدة فرحانة مبسوطة على حالها. كمل. طيب يا جماعة الخير، وبهيك هيكو زي ما انتم شايفين للأمانة الطرد فخم وحلو وبجنن، ويسلم ايديكم ويسلم عينيكم. ايش يا حمود؟ اطلع اطلع طلع طلع عشان حمود مرق جوا، بتطلع بتقول لك بتطلع. اطلع يلا افتح نشوف مين الهدية اللي جوا. اوه حمود، هذه مش هدية هذه. ها ايش هذه؟ هذا مش هدية، هذا اعلان مجاني بعد الهدية. قالوا لنا خذوه ربوه جديد من دار جديد. ربوه حوض البطل. بدها تطلع هذه بس لورد، بس هذه الكرتونة بس. بس لورد، شايفين كيف؟ وين ابو محمد؟ راجع فيها؟ بدي ارجعها للصحة. بلاش تقع انت وياها. لا والله خلص وقعت وقعت وقعت. وكينا وكينا. مش اسمع، مش رايحة عليها اللحظة من جوا الكرتونة. خلص نزل على الأرض، نزل على الأرض. هي فرحانة ومبسوطة على حالك؟ طيب محمد، هيك قد احنا بنقدر نحكي لهم انه احنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. بتمنى لايك والاشتراك ودعم. وبارك نهاية هذا الفيديو. ايش بنقولها؟